YouTube Premium is ad-free. And so you can watch cooking shows and eat airplane food. ليش يحسب يسمع كله It's way more than انت that. هاتوا اذا بلعلي لا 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 كيك سونا جايز كيك لما جمرة كده كيك اللي عم تعدي لما جمرة كتير
Create. Okay. Farah, deh Farah. Oh ya, aku ada. Sebentar lo, tolong dulu. Aku nak. Kamu tuh itu nak. Kamu tuh mana? Entah kamu kira ini. Aku ada sih. Waduh, perlu gitu naik. أيوة زي 50 شو 500 برزموني
تحت جيريو أبني كيس ندع دخلكم زوزو تحت ولا أبيو قلت أيوه شقت لجهري الغرفية وين كان نبلغ لمتاي في رز في اسمع انه لا يا اخي شغلت الغرانك تعري مويت لا تقيح طيبكم ما حزياش من تحت تقيح وما طيبك حزيا أبيتك ما بتلع على خفاتي شو نورمال لسنسيو تيتسقى مرة أبيت أنا توقيك بدليك وخصم بدلني وخصم عنها ما أبيكي ودحن كنقرأينا ثم بدلنا كيسن برتو دمت خايس معكم زي دمت خايس بس ترى غير كترك أبدو خيط هارمي خم غير كيش خيل كيس أنا هيك ندارك بك ما فاكر نفيس already أتقرب يا كبت ناس أصوين أنتي في فيلم أو زيانة قياح مشالات يا أما توقع تري على غلو يعني متوسط داري يا أما توقع جو كناس نتحت وزيات يا قوما يا قياح زي أمسلو هو نتحت الصوت يا كفر كده موضوع بوم زيارة
اوكي خمس نقول له مات إذا فرق دكان راح تعطي نقدر طلع عينك هار من زمان خلاص شحولوا شحولوا بيني اقسم بالله وردوا وردوا اتنقلت ايه جيبي زباين تقدر كل عليه تسمح ياس قدرت زي بالله انا جنة عفيت من ايزي اسمعوا ريت يا ترى وين I'm not Let's order, guys.
لا تدوني عيني